صباح الخير. عم بعمل مربى البلح. هول 750 جرام، وهلا انا قشرتهم، منهم ما بقشرون، انا عم بقشرهم. هيدا بلح بلا بزر. افرجيكم، لا ما فيها بزر. هلا منهم فيهم بزر، بس انا اشتريتهم طلعوا بلا بزر. هو 750 جرام. قشرهم هو كلهم، قشرتهم، بدهم وقيتين سكر. هلا عم نحضر للبلح مربى. هيدي كباية ونص مي، كباية ونص مي، بدهم وقيتين سكر، ايدين سكر. هلا بنذوبهم تيذوبوا شوي، ونسقط البلحات ونولع النار متوسطة، لا قوية ولا خفيفة، هيك نضوب هول. نحن عم نضوب كمان بدنا نسقط البلحات. هولي 750 جرام، نعملهم هيك ياخدوا بعضهم، بس يبلشوا يغلوا بنوطي تحتهم بيستويوا على رواق. وبدنا نحط لهم 2 قرنفل، كبشة قرنفل، عودين. هولي 4 عودين كبشة قرنفل، 1 2 3 4، بيعطوا طعمة طيبة بالمربى. نعملهم هيك تيبلشوا بالغلي، بس يبلشوا بالغلي بنوطي تحتهم، نحركهم كمان تيذوب السكر منهم. هيدا البلح ثاقبه بلا بزر، فيكن لو فيهم بزر فيكن تعملوه عادي، بس بتقشروه خلص. بلشوا بالغلي، بلشوا بالغلي وطينا تحتهم، نتركهم على نار خفيفة يغلوا تيستويوا على رواق. وبس يخلصوا بنحط عصرة حامض، بدهم شي نص ساعة. بعد ربع ساعة عم يغلوا، يعني بدهم بعد يستويوا، ريحتهم بتشهي. بدهم ربع ساعة بعد تكون استووا أكتر. والكبشة قرنفل بس نخلص بنشيله. كل 5 دقايق بتحركوه، بتقلبوه هيك تستوي البلحة. قربوا يخلصوا يعني، ها عم بعقدوا هلا. هيك منظرهم شو حلو. بدهم شي 10 دقايق بعد. بدي فرجيكم انه كيف صاروا، كانوا لفوق زموا، ها بلشوا يستويوا لانه بدهم شي 10 دقايق بعد. هلا صار لهم نص ساعة. بس يبلشوا يعملوا هيك رغوة كتير ونشفت ميتهم، بندس البلحة. ها هي استوت، ها ليك كيف فاتت دغري، استووا البلح. يعني بنطفي تحتهم، ما بدهم، اخذوا ساعة معي. بصير نعملهم هيك مثل ما حيلا مربى بيعطي رغوة، يعني قرب يخلص. بنشيل كبش القرنفل. يلي بده اياهم يطولوا بحطوا نص ملعقة صغيرة حامض العادي، مش حامض الليمون، نص ملعقة. أنا ما رح أحط لهم حامض. هلا بدي فرجيكم، بدي أطفي تحتهم وبدنا نسكبهم بمرضبين، بس ما بتاكلوهم سخنين تيبردوا. عقدوا، ما في شي بقى. ليك كيف صاروا. هلا عم نسكبهم بمرضبين. ليك لونه كيف صار احمر. كبش القرنفل فيكم تخلوه بقلبه وفيكم تشيلوه. طلعوا مرضين. طلعوا مرضين على القد. صحتين. طبيعي الزوميت ما بينكبوا، هيدا بيتاكل مع البلحة، بتحطوا شوية بلح، حبتين بلح حبتين زوم، هيدا زوميتهم أحمر. عم زبطهم ياخدوا بقى هيك تي يجي عليهم الزوميت. ها وبتتركون بس يبردوا، بتحطوا حبتين بلح مع شوية زوم. صحتين.